إن الحمد لله وحده الذي أحكم ما شرعه وأتقن ما صنعه وفرض الصلاة على عباده إحسانا ورحمة وجعلها بينه وبينهم صلة والصلاة والسلام على من أراد به فضلا ورضوانا وعلى آله وصحبه وتابعيهم وسلم تسليما. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الصلاة كانت على المؤمنين كتابا موقوتا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: ومثل الصلوات الخمس كمثل نهر جار غمر على باب أحدكم يغتسل منه كل يوم 5 مرات. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أصحاب الفضيلة والمعالي أولي الفضل والسماحة معشر الحاضرين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن من حسن حظي وسعادتي أن أقوم بين أيدي هذا الجمع الحاشد وأسعد بالتحدث والمفاوضة حول موضوع فضل الصلاة ومكانتها عند الله من بين أركان الإسلام. أصحاب الفضيلة، إن الله عز وعلا رضي لنا دينا لم يرض لنا دينا سواه ألا وهو الإسلام، ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وما يدريكم الإسلام؟ وقال النبي عليه أفضل الصلوات وأزكى التسليمات: بني الإسلام على 5: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وصوم رمضان وحج البيت الحرام. انظروا ماذا يقول: بني الإسلام. والمعنى أن هذه الأصول هي دعائم الإسلام التي لا يمكن أن يقوم إلا بها، كما لا يقوم البناء إلا بأساسه. يا أيها الإخوة المؤمنون، إنه يبدو لنا من هذا الحديث أن الصلاة ركن من أركان الإسلام، بل هي الركن الأعظم بعد الشهادتين: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. ولقد روي عن رسول الله أنه جعلها عمود الدين، حيث قال: رأس الأمر الإسلام وعموده الصلاة وذروة سنامه الجهاد في سبيل الله. أيها الإخوة، إن الصلاة نعمة عظيمة جليلة، وهي صلة بينكم وبين من ربكم. فالمصلي إذا قام في صلاته استقبله الله بوجهه، فإذا قرأ الحمد لله رب العالمين قال الله: حمدني عبدي. وإذا قرأ الرحمن الرحيم قال الله: أثنى علي عبدي. وإذا قرأ مالك يوم الدين قال الله: مجدني عبدي. وإذا قرأ إياك نعبد وإياك نستعين قال الله: هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل. وإذا قرأ اهدنا الصراط المستقيم قال الله: هذا لعبدي ولعبدي ما سأل. أفنجد صلة أقوى من هذه الصلة؟ يجيب ربنا على قرآننا آية آية وهو فوق عرشه ونحن في عرضه، وما ذلك إلا عناية بصلاتنا وتحقيقا لصلاتنا، وما ذلك إلا لأن نصل بها إلا أسمى الغايات وأرفع الدرجات بها في روضات الجنة.
الجنات ولننجو بها من عذاب النار والهلكات. يا إخوة الإسلام، ألم نعلم أن النبي الله الكريم كيف حث أمته على الصلوات؟ روي عن أبي ذر رضي الله تعالى عنه فأخذ بغصن من شجرة فقال: إن العبد المسلم ليصلي الصلاة يريد بها وجه الله كما يتهافت عنه هذا البرق. فيا أيها الإخوة المؤمنون، أليس من المؤسف أن نتمتع بالأمن ثم لا نقوم بشكر الله ولا نخضع لأوامره؟ ننام إلى الضحى لا نصلي الفجر ونسمع الآذان فلا نقوم إلى المسجد. وفي الاختتام الله أسأل أن يعيننا وإياكم على عباده وشكره وإحسانا ورحمة، إن الله تواب غفور رحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.